تعال اقولك ازاي تغير صوت المعلق بتاع بيس 2023. ويلا بينا. طبعا هنروح على دي وهنتك صورة اللي هي المايك دوت او الميكروفون، هنتك عليها وهنروح على كلمة عربي، ده اللغة دي كلها بقى، دي اللغة. اختار بقى اي لغة، مثلا اتكيت هتغيب حبة معاك بس انا جبتلك على طول نجيبها لك. طبعا انت هتستناها هو هيتحمل. طبعا كان الغيط بتاعتي فهننزلوها مع بعض اهوت قدامك اهوت. العربي هتلاقيها لوحدها كلمة كده عربي، مكتوب عربي اهوت، جبتها لك من على طول اهوت. وكده خلاص تقدر تغير صوت المعلق. سلام عليكم.